السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم أشرف شلبي من A to Z، والحلقة 28 من الفيجوال بيزك أبليكيشن. في هذه الحلقة إن شاء الله سنقوم بإظهار قيم افتراضية داخل بعض الخلايا، وسنقوم ببرمجة زر Add New أو إضافة أو إدخال بيانات لإدخال بيانات التي يتم إدخالها عن طريق المستخدم داخل الأدوات إن شاء الله. فهيا بنا. المطلوب اليوم أنه عند تشغيل هذه الشاشة يظهر قيم افتراضية، يظهر تاريخ اليوم في الإيشو ديت، ويظهر قيمة 5%، ويظهر اختيار أبروف كشيء تلقائي عند البداية. طبعا من الممكن تغييره عن طريق المستخدم. لكي أقوم بذلك يمكن أن أقف على الأداة، ومن value أستطيع أن أغير أو أكتب القيمة هنا، أو أن أقوم بتنفيذها عن طريق الكود البرمجي. دبل كليك على الفورم عندما يبدأ الفورم بالتشغيل. قبل ذلك ذكرنا أنه سيقوم بملء الكومبو بوكس وأداة الليست. نضيف عليها ISU.value ISU وهي issue date اللي هو التاريخ يساوي OBA اللي هي الابروفد دوت فاليو تساوي true، إذا يتم اختيارها. الفات تساوي 5، فات دوت فاليو تساوي 5، فات دوت فاليو تساوي 5. إذا نقوم بتشغيل الشاشة. بالفعل عندما قمنا بتشغيلها ظهر تاريخ اليوم، ظهرت قيمة 5 هنا، وتم اختيار أبروف كشيء تلقائي. نريد برمجة زر Add New، هذا الزر لكي يسجل القيم المدخلة إلى ورقة العمل CRR، هذه هي ورقة العمل، ثم ينتقل بعد التسجيل إلى ورقة العمل هذه مع إخفاء شاشة الإدخال الرئيسية وإظهار رسالة توضح تمام التسجيل. إذا نحن نريد أن ننقل جميع البيانات التي ستكون في هذه الخانات، وكذلك هنا بالضغط على الزر تلقائيا سوف يتم إدخالها. أما في هذه الحالة نحن نريد أن نختار أحد الاختيارات. ما هو الاختيار الذي قام المستخدم باختياره؟ إذا هنا تحتاج مجهود قليل. كذلك هنا هل تم اختيارها؟ إذا اختيارها بنعم قام بالتعليم عليها سيضع Y، إذا لم يختارها سيضع N. البرانش عندما يختار من البرانش ممكن أن يختار أكثر من اختيار، يريد أن يضع أكثر من اختيار من الليست بوكس، إذا تحتاج أيضا إلى مجهود. بعمل الآتي: سوف نقف على زر Add New، دبل كليك، فتح كود كليك على الزر، وسوف أضع هذه الكومنتس لتقسيم العمل. أول شيء سوف أقوم بإدخال الست بيانات التي لا يوجد فيها مشكلة: المسلسل هذا الرقم، ثم رقم الوثيقة، ثم العنوان، ثم التاريخ والنوع، على زر Add New يقوم بإدخال القيم، ثم ينتقل إلى ورقة العمل CRR عليها ويخفي هذه الشاشة. إذن شيت 3 سوف أختار شيت 3 اللي هي شيت CRR. لن أكتب شيتس أو ورك شيتس وبين علامات تنصيص CRR لأضمن حتى إذا قام المستخدم بتغيير المسمى هنا لا يحدث تأثير للكود. سوف أستخدم الاسم الكودي للشيت شيت 3 دوت سيلكت. إذا اخترت ورقة العمل رينج A2
E2 dot end XL down offset سطر للأسفل 0 select. إذن توقف على آخر خلية فارغة. ثم أصبحت الآن الأكتف سيل active cell dot value تساوي الأكتف سيل dot offset number value قيمة الريفرنس. انتر. سوف أقوم بنسخ هذه كنترول سي 1 2 3 4. لتسهيل العمل سوف أقف هنا على هذه الخلية 1 وأسحب الخلية مع الكنترول. إذن عمود 1 آسف سوف أقف هنا ب1 وأعتبر هذه 0. إذن بهذا الشكل. إذن العمود الأول حركة في عمود إلى اليمين ستكون الريفرنس نمبر 2 ستكون subject 3 الطالب TYB 4 الإثبات فاليو على 100. سيظهر هنا قيمة 5 أو 6 ولكن المفروض أن تدخل في 100. لنرى reference number subject تم اختيار أي شيء. تاريخ ظهر 5 مبروك. لنرى ماذا سيحدث. بالفعل أضاف رقم وأدخل قيمة ماشي. كل هذه الأمور دخلت بهذا الشكل. التنسيق سوف نضبط التنسيق في النهاية. إذن جميع القيم دخلت في أماكنها بشكل مضبوط. الآن أريد الحالة الثانية. إدخال قيمة تم التوقيع عليها. هذه القيمة هل هو ضغط يس أم نو؟ اختار أم لم يختار؟ إذا اختار يضع الواي، إذا لم يختار يضع الإن. إذن سأقوم هنا بكتابة كود if cbs dot value قيمة التشيك بوكس تساوي true. إذن الأكتف سيل dot offset 0 والعمود التاسع dot value يساوي ضع فيها y. else أي ما خلاف ذلك نأخذها نفسها active cell control C control V ونضع ال N. ولكي تظهر على سطر واحد سوف أقف هنا وأضع شرطة سفلية وأضغط انتر. تاب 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 تاب. الآن أصبح كود واحد على سطرين. إدخال قيمة حالة وضع الوسيط هل هي cancel ولا rejected ولا approve؟ ماذا اختار؟ هنا سوف أقوم بتعريف dim كنت as control. سوف أعرف متغير اسمه كنت بأنه أداة. ثم for each لكل أداة كنت for each كنت in مي. كلمة مي يعني النموذج وممكن أن لا أستخدمها، أستخدم مباشرة الكنترولز. for each لكل أداة من الأدوات أو من اليوزر فورم اللي هي المين دوت كنترول أو أكتب مي. أنا معناها أنا موجود في المين
MS فورم، او لا استخدم اي واحده منهم وادخل كنترول مباشره. for each next كونت، ثم داخل ال for each next سوف اقوم بعمل اختبار if اذا كان التايب نيم المسمى للأداة كنت يساوي اوبشن بوتون، يعني إذا كانت الأداة اللي أنا قلت له في كل الأدوات اللي موجودة على النموذج اختبر إذا كان اسم الأداة اوبشن بوتون end if، سوف أجعله يختبر كل الأدوات الاوبشن بوتون اللي موجودة على النموذج، لأن أنا أعلم إن هم 3 فقط. سوف أختبر حالتهم. ما هي حالتهم؟ if إذا كانت الأداة dot value تساوي true يبقى الاكتف سيل نأتي بالكتابة، يبقى الاكتف سيل كنترول سي هي فين؟ 7 رقم 7 يبقى الاكتف سيل الاوفست 7 تساوي الأداة دوت كابشن، عنوان الأداة كابشن، عنوان الأداة. إذا كانت أبروف ستكون أبروف، إذا كانت ريجكتد ستكون ريجكتد، إذا كانت كانسل ستكون كانسل، وهكذا. إدخال قيم الموقع ممكن أن يختار أكثر من قيمة. كيف نختار أكثر من قيمة وندخلهم بهذا الشكل؟ أقوم بعمل دوارة for i بتساوي من 0 عدد عناصر الليستة ناقص 1. لماذا ناقص 1؟ لأنها تبدأ بالصفر. ممكن أن لا أستخدم هذا الأسلوب ولا أفضل أنا استخدامه، ونستخدم طريقة أخرى for bound الحد الأسفل أو الحد السفلي لليستة brn.list to الحد العلوي bound من الليستة اللي هي brn البرانش.list من الحد الأسفل للحد الأعلى for bound for i تساوي bound مضبوط. ماذا سنقوم؟ next i ماذا نريد؟ إذا كانت الليستة brn.selected العنصر i المتغير تم اختياره then سوف أساوي AA في البداية لا شيء and brn.list i and علامات تنصيص فاصلة وأغلق، ثم بعد ذلك لأن الفاصلة ستكون معايا في النهاية AA تساوي left دالة ليفله ناقص 1 اللي هي آخر علامة للفصل، ويصبح الأكتف سيل offset كنترول سي كنترول في أكتف سيل offset 6 هذه 6 value تساوي A. في النهاية المسج بوكس التي نريد أن نكتبها مسج بوكس all values were added to row فنغلق and active cell dot row يذكر رقم السطر. بعد ما كتبنا الكود نطبق دائرة الشاشة سنضع رقم subject شيء معين
اختار reject 15، اختار 2 ثم add new. نشوف النتيجة. all values were added to row 14. فعلا وضع العناصر كل. تبقى عندي جعل المدخلات تتخيل بنفس التنسيق الموضوع في ورقة العمل. يعني احنا عاوزين التاريخ يبقى نفس التنسيق، كذلك النسبة المئوية. الباقي لا داعي له. إذن developer، نعود للكود مرة أخرى ثم نأتي إلى هنا. أنا عندي تاريخ في 4 العمود الرابع، سوف أقف هنا active cell dot offset أو أخذها نفسها كنترول V، وبدل value number format، بدل الفاليو number format يساوي range موجود في العمود E، يبقى E وليكن 3 أول خلية من التنسيق، أول خلية من فوق number، نفس الكود أو نفس السطر نضعه هنا، ولرقم 8 بدل 8 ويكون I. بكده أنا جعلت تنسيق الخلية الأكتف سيل يكون هو نفس تنسيق الخلية الأولى في هذا الجدول، وبالتالي إذا أحببت أن أغير أي تنسيق في الجدول تلقائيا أي قيمة سيتم إدخالها جديدة سوف تتغير بنفس التنسيق الموجود في الجدول. طبق رقم cancel 10 add، نرى بالفعل التنسيق. إذن بهذه الكيفية استطعنا أن ندخل البيانات. تبقى عندنا مجموعة من المشاكل بفرض أن المستخدم لم يدخل قيمة أو أدخل قيمة نصية بدل رقمية أو سوف نرى هذا إن شاء الله في الحلقة. وبهذا نأتي إلى نهاية حلقة اليوم إن شاء الله. وإن شاء الله في الحلقة القادمة سنتحدث عن كيفية وضع شروط لمنع المستخدم من إدخال قيم خاطئة أو عدم إدخال قيم في بعض. نراكم على بركة الله.